ما هي الاعتبارات التي تجعل حشوتنا مقاومة للكسر أثناء تحضير الحفرة؟ ما هي الاعتبارات التي يجب أخذها بعين الاعتبار للحصول على حفرة ملائمة لعمل حشوات كومبوزيت وتكون مقاومة للكسر؟ ما هي البيرز اللي نحن نستخدمها في عملية الكافيتي بريبريشن؟ في محاضرة اليوم إن شاء الله الجزء الثاني من سلسلة ماسترينج دينتال كومبوزايت براكتيكال جايد. خلونا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن نلتقي مجددا زملائي الكرام. محاضرة اليوم إن شاء الله هي الجزء الثاني من سلسلة ماسترينج دينتال كومبوزايت براكتيكال جايد. نتابع ما بدأنا الحديث عنه في المحاضرة الماضية. تكلمنا عن الأنتي كاريز ديزاين، حكينا عن بعض الاعتبارات اللي تجعل الحفرة المخصصة لاستقبال حشوة الكومبوزيت مقاومة للتسوس. ممكن الرجوع للمحاضرة من خلال الرابط اللي يظهر لكم على الشاشة، وأيضا رابط كل سلسلة دينتال كومبوزايت البراكتيكال جايد رح تلاقوه في صندوق الوصف، وأيضا رابط للسلسلة النظرية المتعلقة بأنواع حشوات الكومبوزيت وكل ما يتعلق بهي النوع من الحشوات أيضا رح تلاقوه في صندوق الوصف. بداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. بيسعدني تلقي أي استفسار أو اقتراح أو تواصل من قبلكم. بدي أذكركم باللايك بالاشتراك والمشاركة وكل ما يمكن أن يساعد في انتشار القناة والمحاضرة. بعد ما حكينا عن الاكسبلوزيف ديزاين اللي هو فينا نعتبر تصميم ملائم لحتى نحصل على حشوات مقاومة للتسوس، هنحكي الآن عن تصميم اللي بيخلينا نقدر نحصل على حشوة كومبوزيت مقاومة لحدوث الكراك أو الصدوع. وأهم الكرايتيريا اللي ممكن نحن من خلالها نحصل على انتي فراكشر ديزاين هي انه تكون الكافيتي وولز سترونج انف بحيث نحن نعمل تدوير للانترنال لاين انجلز، مثل ما انه مهم جدا عمليه التدوير هي للزوايا لانه منطقه تحرر جهود. وهون بدنا ننتبه انه احيانا لحتى نحصل على نمط او تصميم مقاوم للكسور او للكسر ممكن هذا يتعارض احيانا مع المبدا المحافظ اللي حكينا عنه، بمعنى انه في بعض الاحيان لما يكون عندي انا حواف انا بشعر انها هي ضعيفه او رقيقه وراح تسبب لي فشل للحشوه، من الخطا انه نحن نمتنع عن انه نحن نعمل لها بيفلينج او انه نمد التحضير لها لنحصل على اكسكلوزيف ديزاين بحجه المبدا المحافظ. ودائما لازم نحط في بالنا اعتبار مهم جدا نحن عم نعمل الحشوه، انه دائما نبحث عن انه نحن نحافظ على السن، بمعنى انه من الافضل اذا كان هناك فشل سيحدث انه يكون يحدث على مستوى الحشوه، لانه ممكن نحن نرجع نعيد عمل الحشوه، من انه نحن نحصل على فشل على مستوى السن، فبهيك حاله بتكون احيانا حاله غير قابله للتدوير. بالتالي خلينا نحن نخلص لاهم الاعتبارات لحتى نحصل على حشوات تؤدي للحفاظ على السن وتؤدي أيضا على الحفاظ على الحشوة من الكسر. حكينا طبعا قبل هيك على الاعتبارات لحتى نحافظ على الحشوة، إنه حواف الحشوة تتعرض للنخر الثانوي. الآن هنا أنا حأحكي عن اعتبارات لمقاومة الكسر بالنسبة للحشوة. نفس ما ذكرته مع المبدأ الأول الاكسكلوزيف ديزاين، حنحكي إنه لما يكون في عندي أكثر من نخر ما نجي نحن نوصل النخور هي مع بعضها. طبعا حكيت هذا الأمر مع الكونسرفاتيف ديزاين للكافيتي، لأنه بهيك حالة نحن عم ناخذ نسج سليمة، لأنه هيك عم نضعف السن، بالتالي نحن عم نزيد من معدلات أنه نضعف السن وكسر الحشوة وكسر السن والمشاكل بشكل عام اللي ممكن تنتج عن التمديد هذا. النقطة الثانية، لما نحن ننتهي من تحضير الحفرة، لو لقينا الجدار الحفرة أقل من 2 ملم ثخانته، لازم ننزل بالجدار لنحصل على سماكة 2 ملم أو أكثر. يعني مثلا هذا الجدار مثلا نحن عم نحضره وخلصنا لقينا 2 ملم، خلص تمام ننهي الحشوة عنده. لقينا 1 ملم، طبعا بنقيس من خلال الكاليبر. لو لقينا ثخانة الجدار أقل من 2 ملم لازم نبرد من هذا الجدار وننزل لنوصل لسماكة 2 ملم أو أكثر. هذا مبدأ مهم، لأنه لو اعتمدنا أو حطينا الحشوة على حواف أقل من 2 ملم فهي غالبا راح تتكسر فيما بعد وتؤدي الحقيقة إما لأنه فشل الحشوة والمريض راح يرجع لنا، وهذا ممكن يسيء لسمع الطبيب، أو الأسوأ هو أنه المريض ما يشعر بالكسر اللي صار على مستوى الحشو من فوق ويتركه، ويبدأ تحدث عملية نخر ثانوي تضعف الجدار المتبقي وتضعف السن بشكل عام، وأحيانا ممكن تؤدي لاختلاطات تصل للب السن. النقطة الثالثة هو أنه نحن ضروري مهم جدا ونحن عم نعمل التحضير الحشو، أنه مو كل العاج اللي لونه تغير نشيله،
مو بس لأنه هذا راح يؤدي للبالب اكسبوجر لو نحن استمرينا بالامتداد، وهذا بنشوفه كتير من الأحيان مع كتير من أنواع الحفر خصوصا مع الكلاس 2. ضروري نحن أنه نتوقف عند الدنتين الانفكتد، يعني وين في بكتيريا الانفيجن. كيف بعرف هذا الأمر؟ بعرفه من خلال إما أنه نستخدم المواد مثل الكاريوسولفي اللي بتعمل لي حل العاج المتلين، أو أنه نحن نعتمد على الإكسكافيتور. العاج المتلين فقط يزال، مجرد وصلنا العاج ساوند فما في داعي مجرد انه هو لونه بني او لونه غير لون الساوند دنتين نحن نمتد بالحفرة. حنشوف هنا مثلا انه هون تنتهي عملية الكاريز. هذا الدنتين المتلون لا يجب ازالته، هو دنتين ثمين لانه اول شيء بيحمي لي لب السن، وثاني شيء هو بيعطيني تحضير اقل للسن، عمق حفرة اقل، ازالة انيمال رودز ودنتين اقل، لانه كل ما نزلت بالمينا فانا بدي انزل حتى أحصل على استناد من الإنامين على الدنتين. النقطة الرابعة كمان بدي أحكي عنها هي ضرورة أنه نعمل راوندينج لللاين إنجل. كل اللاين إنجلز الموجودة لازم نحن نعملها راوندينج، لأنه هي مناطق تركز للجهود وبتؤدي لحدوث كسر أو فراكشر بيؤدي لفشل الحشوة. آخر نقطة هي أنه نحن وعم نعمل مثلا مدخل معالجة اندودونتيك تريتمنت، مهم جدا انه نحن نكون محافظين. يعني نحن على سبيل المثال مشان نوصل للكنز للمولر ممكن جدا نوصل من خلال هذا التصميم يلي اكسبلوزيف لكنه محافظ مثل ما احنا شايفين، في حين اذا نحن بدنا ناخذ راحتنا مشان والله انا بدي اوصل لهالقناه بكل راحه نحن ممكن نحن نعمل هذا التصميم يلي الحقيقه فيه مبالغه في التحضير اللي راح تعطيني ضعف للسن، ضعف لحوافه، وكل ما خسرنا من بنى السن اكثر كل ما عم نعرض حشواتنا لخطورة الفشل. آخر شيء بدي أحكي بعد ما حكيت عن أهم مبادئ تحضير الحفرة مع حشوات الكومبوزايت هي الانسترومنتيشن. يعني شو البيرز اللي ممكن تكفل لي إنه أنا أعمل الكافيتي بشكل جيد. حأعطي بعض الملاحظات السريعة اللي ممكن تفيدنا في العمل. أول بير بدي أحكي عنها وممكن نستخدمها في عملنا هي الراوند بيرز. بالنسبة للراوند بيرز هي عادة لازم تكون البير اللي نبدأ فيها إزالة النخر. عادة بنبدأ عند أعمق نقطة للتسوس نحن بنلاحظها، وبنشيل العاج المتلين العميق بالراوند الكبيرة. بنبدأ بالراوند الصغيرة ما في مشكلة، بمجرد وصلنا للمناطق العميقة لازم ننتقل للراوند الكبيرة. طبعا بنشيل الحشو القديم. أما الراوند الصغيرة فهي للحفر المعزولة الصغيرة مثل الشكل اللي شفناه لما حكينا على الكافيتي ديزاين. في الحفر العميقة لما نحس إنه في خطر انكشاف لبي ضروري نبدأ نشتغل بالبيج راوند بير، لأنه بيكون أسلم منها مع السمول اللي ممكن اليد أنها تندخل فجأة داخل اللب ونحن عم نعمل، وبالتالي إذا كان هناك فرصة لإنقاذ البالب نفقدها. ممكن أيضا نحن نستخدم الفيشر بير، وهي ممكن نستخدمها هي أو التي آر التيبرد 13 أو 14 أو 15. هدول كتير مفيدين بأنه نحن نشيل النخر من جدران الحفرة. يعني فينا نقول أنه هي بتحدد الأوتلاين فورم للكافيتي أو شكل الحفرة. ممكن أيضا نستخدمها لو في عندي أي internal line angles sharp فنعمل نوع من التدوير لها. عندي أيضا الفاين تيبر اللي هي اليلو اللي بالشكل هذا اللي بنعرفه، لها استخدامات عديدة ومهمة جدا، دائما تكون جزء من معظم تحضيراتنا في عملنا في الكافيتيز. بتعطيني نوع من التنعيم لجدران الحفرة، لأنه مهم جدا نحن حتى نحصل على أفضل وأعلى ايتشينج ومايكرو بورز انه يكون عندي سطح ناعم. عندي ايضا البير هي الحقيقه مش البلو الريد، هي مهمه جدا لنعمل سيبريشن لما نحن بدنا نشتغل بين السنين لحتى نتجاوز نقاط التماس. ويفضل دائما مثل ما قلت انه نحط نوع من الميتال ستريب بين النيبر تيث لحتى نمنع تاذي الكونتاكت اريا للسن المجاور. ممكن ايضا نستخدم الراوند بير اللي هي الكاربايد مع اللو سبيد. بحب كتير هاي البير وبتفيد جدا لما نحن نصير كتير عميقين لحتى نشيل فقط العاج المتلين. ممكن من خلال إحساس اليد مع الخبرة إنه نشعر نحن إنه وصلنا للساوند دنتين، فكمان تعتبر بير ظريفة جيدة لهذا الأمر. عندنا أيضا الفلات إند بير اللي بتجي إن أكتف في كل أجزاء ما عدا الإند، بتجي مفيدة لحتى نحن نعمل نوع من الفلات سيرفيس في الجدار اللثوي حصرا في الجنجيفال وول بالكلاس 2 كافيتيز. عندي أيضا الأركانسس الوايت
بنعرفها جيدة الحقيقة لحتى تعمل لي تنعيم لجدار، مش التيبر اللي بتجي مسطحة فوق، كتير ظريفة لحتى نعمل تنعيم للجدار أو للستيب اوف ذا جينجيفال وول. هاي المنطقة كتير مهمة نحن في عملنا لتكون تم تنعيمها بشكل جيد لحتى نمنع حدوث أي ليكج في هاي المنطقة. بنعرف انه هي المنطقة معرضة بشكل كبير لحدوث سكندري كاريز. عندنا ايضا الفاين تيبر الاحمر اللي الحقيقة بيستخدم لعمل البوليشنج، يعني الابيض بيعمل لي الفينيشنج والاحمر بيعمل لي البوليشنج للجدار اللثوي او حتى الجدران اللي احنا حابين انه نعمل لها تلميع، لانه مثل ما قلنا الملوسة الفائقة بتعزز انه نحصل على ايتشينج مثالي، بتعزز بالتالي الحصول على بون مثالي، بتعزز بالتالي انه نحصل على حشوات بثبات عالي ومع اقل ميكرو ليكج. فينا اذا نحن نستعرض السيكونس للعمل، انه نحن بنبدا بالبير الصغيره، بعدين ننتقل للبير الكبيره الراوند، لما نوصل لاخر طبقه عاج متلين بنروح على المايكرو تور على اللو سبيد الراوند. الجدران المحوريه بنستخدم فيها الفيشر بير. الجدران الفصل مع الجدار المجاور عن نقاط تماس نستخدم التيبر الريد. الفلات اند بنستخدمها لحتى نعمل ملوسة للجدار اللثوي، ومن ثم انهاء ومن ثم تلميع من خلال الوايت والريد اركانسس. واليلو تيبر التي ار 13 الاكسترا فاين نستخدمها 018 مع الايزو لتنعيم الجدران اللي نحن تم تحضيرها من خلال الفيشر او من خلال مثل ما قلت التيبر 12 او 13 او 14 او 15. فبهذا الشكل بنقدر نحن نوصل لشكل الحفرة المثالي وفق الاعتبارات اللي حكيتها، المقاومة للتسوس والمقاومة للكسر. بتمنى أنه محاضرة اليوم كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله لنتابع في المحاضرة القادمة الحكي عن أو الحديث عن الفايلد ايزوليشن، عملية العزل مهمة جدا في سياق ترميمات الكومبوزايت. بتمنى في حال المحتوى اللي عم نقدمه وعم يعجبكم أنه تدعمونا من خلال الاشتراك والمشاركة واللايك، ودمتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.